حاجة المليحه هنا في l'Anglais، حاجة الاولى نقولها لك هي la paix. لهنا شغل مهني يا انا، شغل في البلاد مستريسي، جيت لهنا يقول لك بلاد stress ومنا ما على بالي. هنايا هاني شغل كي انا دوكا ديك خرجت من الخدمه، تجي انت كدا منا تريح في parc كدا منا. احنا ما عندناش paysage هادو verts، شغل بها مستريسي. ما كاش l'Anglais ما فيهاش stress خو، كاين stress ni والو، انتيك à l'aise خو. خوتي l'Anglais هواها صعيب يا خو، من d'un côté يا فيها هو شغل normalement تفهموني، كان شغل اللي عنده هذيك النفس غير يبعد عليها، parce que هنايا شغل اني وجريكي شغل normal عادي، فاهم ولا؟ شد في دينك وكاع نغلطوا، ما كاش الانسان ما يغلطش، بصح شد في دينك ربي ما يخليكش، هذا ما كان يا اخو. حنا ما نحبوا فرنسا ما والو صاحبي، حنا عندنا هنا في قلبنا حب الوطن. حنا جينا على هادو خويا، على هادو. وحنا هنا سيزو. وهنا احنا هنا. تي القوريه، باسبورك بخري به. بخري به، بخري به. dédicace كاع البنات حوتي، كاع les Algériens الفحلات. تحية كاع. قال انا نديها في بلادي وين تبان القوري. الغربة ماشي مليحة، لا مليحة، مليحة الواحد اللي ما عنده والو في البلاد يقد يجي avancer هنايا، ما يتبعش طريق اللي مشي مليحة bien sûr، parce que الطريق اللي مشي مليحة غادي ترد تولي تبات برا، وفي البلاد ما تباتش برا، تولي ما تاكلش، تولي تطلب. في البلاد ما تطلبش، كاع يعطيوك الماكله، يعطيوك كلشي. déjà ما تباتش برا، impossible باش تبات برا. بصح هنا لا، هنا كاين اللي باتوا برا، بصح شاو اللي ما تمشاوش. بدل الغربة ما دل ما والو خويا، كش ما تكون عايش في البلاد تطلع هنا وتعيش بالعقلية اللي كنت عايش تما. انا جيت عندي 20 يوم اللي جيت خويا وراني غاية وفو معايا la famille، صحابي كاع، وما خصني والو. message نعطي الخوتنا الحراقه، ديروا ليد في الليد خويا، وواحد يرفد واحد، وهذه الدنيا فانيه خوتي، واللي والله يفرج علينا كاع ان شاء الله يا ربي. انا la famille والله 800 اورو طلع من 800 وطلع. انا كيما انا كايري ستيديو ب 750، جوج تاع عباد. 750 جايبات. جوج تاع عباد ستيديو تير لافايت 200 شباب. شوف جدد لي جايين. شو la famille، عندك boucherie وعندك mécanicien، mécanicien تاني تاكلها خويا، mécanicien fini تاكلها la famille، وعندك boucherie وعندك كوافير تاني la famille. boucherie زعما يقدر يخدم كي يجي. boucherie fini d'essentiel سوال. تحية وليدات موسطا 27، توحشناهم بزاف بزاف، وريعه سلامة صابلات كاع خويا، والله توحشنا الوالدي la famille، ما vrai توحشتها، ربي يجيب لها الشفاء، يدعو معنا كاع، انا ما مريضه مسكينه، ربي يجيب لها الشفاء خويا. شحال في عمرك؟ 16 ans. الله يبارك خويا، راكو خالعيني، منينك انت؟ راني من الوهران صاحبي. الله يبارك. يبارك فيك. حمراوه؟ لا مشي حمراوة، راني تحت شوية على وهران رجيو. الله يبارك، الله يبارك. كي وين جيت انت؟ كيفاش جيت؟ جيت حراق. بوطي؟ جيت في الشارع. ولو كان ما تقبح ما والو، راك تقرا. سكسولك. يشوفوك sérieux، راك تقرا، راك عاطينك دارك، شو فاهم، طيب وحدك كيما كلشي وحدك، راك فاهم، يعطوك appart. لازم ما ديرش طوايش برك. لازم ما ديرش طوايش، وليق ما كان ليق طوايش ما كانش باش يسهلوا لك، راك فاهم، وتسلك ان شاء الله بربي. ربي يفتح عليك. امين امين، الله يحفظك. كلمة الناس. الله يحفظكم وبارك الله فيكم، وتحية رزيو رزيويون ورزيويون، يحفظكم وبارك الله فيكم. وتهلاو في روحكم، يجي ان شاء الله، راه يجي لا في قلبه يجي ان شاء الله، ربي يسهل كل واحد وكل هنا في بلاد كيما لقينا هنا ما نبجوش هنا. C'est malheureux خويا العزيز، في عمرك 17 16 18. لو كان جينا لاباس ما نحرقوش بلاد الناس. هنا ما يدومونديش ديبلوم، هنا كي تقولوا انا عندي ديبلوم عندي ديبلوم، ما يحوش على الديبلوم، يقول لك ال terrain، اهبط في ال terrain وري لي حنة يدك. الا ما عندكش métier، ça dépend انت واش راك خدام. الا راك خدام في النظافة السومه تاعها قليله، الا تخدم في البنيان السومه تاعها مليحة. انا ما كانش عندي اللغة الايطالية بصح دخلت، دير هنا واحد الورقة يقولوا لها codice fiscale، الرقم الضريبي، وتدخل كاينه مدرسه تاع الدولة تدخل باطل ويعلموك اللغة تاعك. العام الاول تدي شهادة يقولوا لها A1، زيد تقرا العام ال deuxième A2. ال A2 هذه الا جبت هذه الشهادة السلام عليكم، خلاص راك طلياني تهدر مليح. كي ما كانتش عندي اللغة جاوني بزاف خدمات وراتيتهم بسبب اللغة، واضطر الامر اني نخدم مع المصريين ونخدم مع المغاربة وبسومه قليله. من عاشر قوما 40 يوم اصبح منهم. انا عشت معاهم، قيس وسخة في الطريق يديروا لك procès بالبيسكلات، attention تتمشى في الطريق تحرق feu rouge، attention. l'Allemagne خويا la meilleur pays pour moi. In Deutschland, ich liebe dich, Bruder. Ich liebe dich, Deutschland, Bruder. Ich komme sofort. عشقتها. Ich komme sofort Deutschland, Bruder. كاين خدمة في الحلال، كاين في الحرام. شوف هي في l'Europe كاع كاين خدمة صاحبي، باش يحلبوك في l'Europe بالبديه impossible. في الالمان كاين خدمة في ال noir، mais تكون قديم، mais تكون جديد ما تخدمش. par exemple انت بغيت ترحل الدار، بغيت ترحل الدار. يعطيك 10 اورو، 15 اورو الساعه، من يكون يعرفك ويعرف حبابك. الحمد لله خدمت مع واحد تونسي اسمه عمي مراد، نشكره ثاني، قديم كان عايش في الطليان وعنده 15 عام في المانيا، الله يبارك. les hommes رفدني وجي رفدني من الدار، يحطني عند الدار، تهلا فيا. حد الان راني هنايا في فرنسا، يعيط لي: زكي ما تجيش، kommst du Deutschland، روح تخدم. هذه هي خويا الرسالة اللي بغيت نوصلها. وشوف كاع اللي في قلبه شي حاجة جهة فاميلته يتكل على روحه، وما وراء الجدران خلي له ربي سبحانه. Direct. انا contre تخمم، ما تخممش، اروح direct. كي تجي direct اللي تزيد تحلالك. اقسم بالله هكا انا في الغربه، انا ما جيت، ما شفت حتى واحد، ما لقيت حتى واحد. ضربت 27 ساعة فوق البحر من بومرداس لاسبانيا، 27 ساعة. زدت طلعت بوطي من فرنسا لهنا 4 سوايع، من 2 ل7 باش لحقت. البحر يخدم. L'Europe، الانجليز يا اخو، بريطانيا يا اخو، هي l'Europe شريكي. غير the best one و l'Europe ماشي غير فرنسا يا please عمك، ما تيماجيونيوناش كاع فرنسا. انجليز حكاية واحدة اخرى، شغل système واحد اخر. ومرحبا بكم يا اخو، كاين ال parc اللي هنايا ونكتلف لكم، ولا رواحوا بلاك كراود، نبيتوكم، تشربوا، تاكلوا ونعاونوكم. وكش ما يخصك في لندن ارواحوا البلاك كراود. بالكم يقول لكم فينزبري بارك عرايا، vrai ولاد فاميليا و vrai ولاد البلاد و vrai. شحال في عمرك؟ 17. صغيور يا خويا وصغير. عمري 15 هنا. كيفاش 15 سنة كيديت بلادك؟ Normal؟ Normal، انا كي درت ال 15 تما هنا في فرنسا، جيت البوطي انا وخويا فرد بوطي. ما خفتش؟ بقيت 28 ساعة في البحر، normal normal، عادي. كيفاش عادي؟ لا، deuxième fois. يعني سيدي. La deuxième fois هادي، ما في المرة Normal. La deuxième fois، المرة الاولى شدني الحاكم في البحر، المرة الثانية تعديت. يعني نبقى توا ندخل القرايه، نعمل 6 شهور formation دي كوارتي. الله يبارك، ما يعطوك carte séjour direct؟ Oui، يعطوك، لازم le base في 6 mois formation، تعمل 6 mois formation، soit apprentissage ولا ديك ما يكونش، المهم ما تعملش المشاكل، ما تكونش، ما نكذب عليك كنقول لك ما درتش، نكذب. درت شوية. عليك. درت مشاكل. واش راني وحده برك. ها؟ وحده، ما تكذبش عليك. وحده والله، وحده مثلا bagarre، تجي في bagarre ويهد la police، تقعد تجري وواحد ويحكي انا يحكم، voilà. Même pas حتى السرقة نتاع ترونتينات ولا حكاية nor direct خويا صاحبي، direct يرفزوك. الله يبارك، راك تهضر شغل في عمرك 33 سنه. الحمد لله. طيب، هذيك الغربة واقع. ان شاء الله ربي مع الحراقه، كل mineur les majeurs. ما بقاش في البلاد والو، ما بقاش في البلاد والو، ما كاش والو، والله ما كان والو. 20 سنة عندي دوكا، قريب 3 mois من اللي جيت. 3 mois. ودوكا راني عند sont les mineurs وانا ماشي mineur. تا بصح يجي نهار يفيقوا لك، ديباني عندهم يامات ما بيدي يفيقوا لك. انا راني شاد يدي، ونهار اللي يخرجوني راح نروح للزنقة، ما كاش اللي يرفدك لهنايا، ما تلقاش خوك، ما تلقاش لهنا في الغرب. بصح طلع هكاك، surtout زمان الشتا ما تقدرش تريح برا خو، شتا، البرد، ميزيريا، ماكش وين تاكل ماكلة. الحمد لله يا ربي كاين احباب ربي من ذاك. خاوتي انا ننصحكم، موتور 40 وبوطي خليكم منه، اللي بغى يجي يجي في الشارع. هي من ال côté واحد يكون خدام و stable ويلقى خدمة يعيش الحمد لله، صح يتميزر شوية وكذا بصح يعيش، واللي ما عندوش خدمة وكذا انا ننصحكم خليكم مسريقة، خليكم مسريقة، خاطش تحرقوا روحتيكم، تحرقوا اسمكم من لهنايا وما تقدروش ديروا quoi. راني عند les mineurs، راني طايح mineur، ونهار اللي فيقوا لي يخرجوني. كيفاش طحت لهم mineur؟ سقساوني واش راك دير برا، قلت لهم ما كاش وين نرقد، قالوا لي شحال فيها عمرك، قلت لهم mineur. داوني عند la police، la police عيطوا لهم، جاو داوني. راني في قريب 20 jours وانا عندهم، اوتيل في بيغان. مع من؟ انا وصاحبي في chambre واحده. Ah oui. اه.